حبايبي الحلوين، النهاردة هنحكي لكم قصة العيش والملح. قصة الوفاء. دخل رجل غريب إلى مطعم في الشام وطلب رغيف خبز. أكل نصفه وترك النصف الآخر وخرج، وفي كل يوم كان يفعل ذلك. فانتبه إليه رجل شامي فسأله بكل أدب: لماذا تأكل نصف الرغيف وتترك نصفه في كل يوم؟ ومن أين أنت؟ فقال الرجل: أنا من بغداد، ودرت بلادا ولم أجد من يحفظ الخبز والملح، فأنا أأكل نصف رغيف ولا أجد من يستاهل أن يأكل نصفه الثاني. قال له الرجل الشامي: أنت اليوم معزوم عندي. وجاء الموعد، وكان الشامي يعيش في بيته مع أمه وابنة عمه التي يحبها وعلى وشك الزواج بها. وترك البغدادي الباب، ففتحت ابنة عم الشامي ففتن بها البغدادي. وبعد الغداء قال البغدادي للشامي: أريد أن أستحلفك بالخبز والملح أن لا ترد طلبي. من الفتاة التي فتحت الباب؟ قال: ابنة عمي. فقال: أريد الزواج منها. فقال الشامي: هي لك. سافر البغدادي مع عروسه ليعيش في بغداد. ماتت أم الشامي وفقر وباع بيته ليأكل بثمنه، وقلت النقود ولم يبق إلا شيء يسير. فقرر أن يسافر إلى صديقه في بغداد. وحين وصل بغداد علم أن صديقه البغدادي أصبح من أغنياء بغداد ولديه قصر فيها، فتوجه لقصره وطلب من الخادمة مقابلة صديقه. فعادت الخادمة تحمل كيسا من النقود الذهبية وأعطته إياه، فقال لها: أنا أريد مقابلة صديقي. ورمي بكيس النقود، فانفرطت الليرات الذهبية على الأرض، وذهب وفي عينيه دمعة كبيرة. واكتشف الشامي أن نقوده انتهت ولم يعد معه ثمن العودة للشام، وأصبح ينام في المساجد. فآتاه رجل كبير وسأله عن حاله، فقال: إني لا أجد قوت يومي. فقال له الرجل: لماذا لا تعمل في التجارة؟ وبدأ الرجل يعلمه التجارة وأسرارها والأسواق وكل شيء يفيده في عمله، إلى أن أصبح الشامي في 3 سنوات من العمل الدؤوب من أثرياء بغداد، وبنى قصرا لم تشهد بغداد مثله. جاءت امرأة كبيرة وطلبت من الشامي أن تعمل على خدمته في القصر مقابل معيشتها، فوافق. وكانت له أما حقيقية. ثم قالت له أن هناك فتاة فقيرة تريد العمل معي في القصر، فوافق بقلبه الطيب المعتاد. وبدأت المرأة تزين الفتاة وتلبسها الثياب الجميلة، إلى أن تعلق بها الشامي وطلب الزواج منها. وسهلت له الأمور المرأة الكبيرة، وحدد موعد الزفاف في بغداد. دخل الرجل البغدادي قصر الرجل الشامي، فقال له الشامي: أتيت لزيارتك فبعثت خادمتك بكيس النقود وكأني متسول، والآن ماذا تريد؟ قال له البغدادي: إني نظرت من شباك القصر فوجدت حالتك التي آتيت بها، فأرسلت لك النقود لتصلح بها حالك أمام ابنة عمك التي زوجتني إياها وأنت تحبها. وحين وجدت أن كرامتك قد آبت عليك أخذ النقود احترت ماذا أفعل من أجلك. فهل تعلم من الرجل الكبير الذي علمك التجارة؟ إنه أبي، والمرأة التي تخدمك في بيتك هي أمي، وأنا اليوم آتيتك لأحضر عرس أختي. ثم أشار بيده فدخلت ابنة عم الشامي
تجر في يدها طفل وطفلة، واقتربت من ابن عمها الشامي وجلست عند قدميه. وجاءت العروس جلست قربها، وجلس الرجل البغدادي معهم. فجلس الشامي معهم، وأخرج البغدادي من جيبه نصف رغيف وقسمه على الجميع فأكلوه. إنه الوفاء للعيش والملح لمن يعرف معناه وقيمته. شكرا وإلى اللقاء. لا تنسوا الإعجاب والاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. دمتم لنا شيئا جميلا لا ينتهي.